اللي نعرفو خطره في حياته رقد. خطره 4 تاع الصباح رقد. جامي شفتو رقد. فلافيو رايح فلافيو خرج الجيلي تصوفطاج وفتحوا وداروا فيه راسو هكذا. جاو قالوا مي سي انتردي مسيو فو نافي با لو تخوا فا فيغ ان رابور. صافي ما فخناك قلت خطيه شرينا عليه. قلت له خفت نطيح عارف وقتاش لبسوا هذاك الجيري خاطر انا في الطياره باش واحد لبس جيري لبست ونفقت وانا قاعد قلت له خايف يا دخلك فيا جماعه ماهمش يسمعونا. اوكي كمال دونك لبس جيلي تصوفطاج هكذا. البس الجيلي. اوكي دونك مروان انت لبست جيلي تاع لا شريت ما فهمتش ما عجبتكش شي حكينا لا ماشي باسكو قالوا لي ما سمعناكوش دونك بس جيري تصوفطاج خلاص نسيم شرينا عليه مروان شرينا عليه باللي يخاف راك فاهم. يا حسن وهو السيد هكا في الطياره الفوقه وانا بجيري نعيط ربي ومن بعد الاستاذ واش جات يدي ينحي الجيلي ونفخو نفخ جيلي. شحال عجبني الحال هذاك النهار وكي جا السيد كان كابابل يكوزي له بروبليم باسكو ماشي الخطوط الجويه تاعنا تاع تونس هذوك هذا نفقتهم ما الدغاس فيش تاعنا